مشينا عند ال maire وهدرت معاه انا بنفسي، قلت له بلي راهم يحفروا، قال لي ما على باليش. كي قال لي ما على باليش جينا قالنا غادي نبعث لكم، بعد قال لي غادي نبعث لكم وحدين ما جاوش كاع ولاو يحفروا. هذا regard à douche تاع 100 متر، 50 متر، راهم مدينا بالك 40 متر ولا 30 متر من حتى عند ال fosse ما بورشاوش. خرجينا من ال collège ما كان لا branchement لا والو، هرسونا الطريق وعندنا المرة دخلنا تحت سكانينا منا هذا، وراهم دايرين زوج قواديس، زوج تاع les regards في regard واحد. دوك نتمشوا بال regard الكبير ولا ال regard القديم، راهم كاع مبلعين. وعندنا طريق ثاني هنا تشوف فيها كي راهي دايرة. نشكركم، نشكر المجمع هذا اللي حاضر هنا، نشكر الجزائر كاع تاعنا بلادنا، الله يسترها ويستر كاع خوتنا كاع ان شاء الله. احنا ماذا بينا عند كي رانا دايرين، فليعمل عمل منكم فليتقنه. احنا ما كاش تقنا هنا والله ما كان يا خوتي. بنوات regard دايرين regard يجيب بنوات دايرين لا بنوات كاش. بصح فاني الله يهدينا، احنا ما نهضروا هذا وين فطنا الله غالب. عينا نشكو ما كاش اللي قيمنا كاع والله، ما كان اللي قيموا، حاطينا فوضاوي هنا ما والله يديو. حنا جزائريين فوت نروحوا نتجاراو، الرايس نفرحوا به، دولتنا كاع نبغوها، ما عندناش اعداء ولا كاع خوتنا جزائريين، وحنا جزائريين بصفة عامة جزائريين. رجلنا الحية الله يستركم والله يستر كاع بلادنا ان شاء الله. بيوض رانا هنايا من ما كاش CEM، ما كاش lycée هنايا، حتى نروحو نتمشوا خاطرش البيش ما قادش يرفد شحال من تلميذ، كاين شحال من تلميذ، كاين فايت 500 واحد، والبيش يرفد غير صغير، البيش ما يرفد غير 100 واحد. خاصنا هنايا، خاصنا نديرو هنا CEM، وخاصنا lycée. كاين وين شيرات كبار علينا ويروحوا مع الشاشة، وكان كاين شحال من شيره كبيرة، خصنا شوية منها بزاف. اصطاد، روحوا شوفوا اللي درنا عليكم عليه. ولد عمي انا 22 عام مازال ما ريحت، مازال ما سغليت والو. 22 عام في حاسي الابيض بلديه تيت شحمي ما شت والو. عندك الله يرحم بوك الغبرة. انا باينة هبل انا والله، لا جزائري انا ونبغي الجزائر، نموت على الجزائر، بلادي الجزائر. اي بالرصاص نموت على الجزائر بالرصاص بلادي. بصح لا عندك التيفيس من هي الغبرة حبوبه ولادنا مساكين. انا المراة عندي 30 خطه تسيق في ال couloir الدايه، حتى كرهت قالت لي بنروح، قالت لي كرهت منك. نا الغبرة ما عندنا والو، ما عندنا والو، تراب سحرح، ماناش عايشين والله مانا عايشين. نطلب من الوالي يجي يزورنا، يزورنا الله يعطيك الخير ولا يعطيكم الخير. زورنا. حنا رانا سكان حاسي البيوض تابعين لبلدية تيت شحمي، رانا 20 عام راك تشوف الصورة ما يخرجنا والو، كلش راه باين. هذه ارض تاع فلاحة راك تشوف فيها، راهم دايرين منها 4 قطارات ولا 5 دايرينها مفرغة عموميه. اصحاب الشطيب يخووا، اصحاب البيوض يخووا، يجوا من سريم يخووا. نهضروا مع ال maire يقول تاع الارمود، نهضروا مع الارمود يقول تاع البلدية. احنا راه خاصنا متوسطه لولادنا، ولادنا كان اللي يمشي 10 كيلومتر، كان اللي 8، كان اللي كل واحد وشحال يمشي، الناس ما عندهاش، كان اللي يروح يمشي. بيديروا لنا وين نشكو يقول لك ما عندهاش ارض، والارض راه ياكل فيها غير الوسخ، راك تشوف كلاها الوسخ، 4 قطارات ولا 5. انا نهار سكنت هنا كانت تجي الزرع، يجي القمح، يجي الشعير، تجي البطاطا اللي ديرها تجي تغرس حجره تنوض، بصح دروك سمعوا فيها راهي كاليها الوسخ وحنا ما استفدنا منها والو. من حي 120 مسكن حتى ل 100 حتى الحي 80 مسكن. انا عندي 22 عام في هذه القرية مادام ما جيتش حي تصلح من طرقات ولا من des urgences، يعني خدمات متعددة تاع الصحة يعني بالمتوسطه. ما عندناش هنا كاع ولادنا راهم يوصلوا deuxième année يحبسوا. علاه؟ الا طاحت هنا ما كانش اللي يروحوا الطريق ليها، ما كانش قليل، ما عندنا والو في هذه القرية. هذه القرية راهي محطمه، هذه ماشي زعما نقولوا مناطق ظل، هذه مناطق مظلمة، يعني مظلمة جدا جدا. السلام عليكم. بقات هذيك الزنق راهي في 20 عام كيما هكذا، وما يجي ال maire يقول لك غادي نخدم غادي نخدم، ما يخدم والو. حنا شوفوا نطلب من رئيس بلديه، رئيس دائرة، والي ولاية وهران، برحمة على والديكم شوفونا كي رانا دايرين. ويقول لك راني يجي، ما يجي ما والو، والله والو. رئيس بلديه كي يروحوا ليه يقول لك انا نجي، راني نفوت ماكش تشوفني، وين راك تشوف اللي تو تشوف الناس راكده كاع. ولا انت عندك ولاد خرجوا. نطلبوا من السلطات ورئيس ولاية وهران، نطلبوا منك تشوف فينا رحمه على والديك، رانا في 20. الوالي يجي يزورنا في اقرب وقت وشاف دايرة، رانا مخصوصين بزاف صوالح. الغاز رحنا عند ال maire تاع بلديه، عطاني الورقة قال لي هاي لا رانا رسلنا لهم سونلغاز. mais رحنا سونلغاز عاود قال لي عطينا لهم فاتورة، هايلة فاتورة، قال لي رسلنا لهم الاخر l'écrit تاعهم باش يرسلوا لنا، ما رسلوا لهمش، راهم يزعقوا علينا، رانا نروحوا هاك ونجوا هاك. نطلبوا من السيد الوالي يزورنا في اقرب وقت وشاف دايرة. حنا مواطنين تاع حاسي الابيض، درنا شكايات ولا حياة لمن تنادي. شحال من خطره يجونا هنا وشحال من خطره نروحوا لهم، رئيس البلدية كلشي منا وما يدير حتى حاجة، même هذا ولا الاخر ولا اللي قبله ما يديروا حتى حاجة. كيما هذه راكم تشوفوا فيها هنايا ما يخافوش من ربي ويخافوا من الوالي. نهار اللي جاي الوالي منا جابوا تاع البلدية بنتروها، هذا projet مع شحال فيه من المليار. حنا ماذا بينا رئيس دايرة ولا والي ولاية وهران يدير تحقيق في هذا المشروع هذا. تدخل لها الداخل ما تلقى والو، العساس وراه يسال 10 شهور ولا 11 شهر مازال ما خلصوش، راه في 5 سنين ولا 6 سنين هذا ال projet كتشوفوا فيه. نتوما منا كي تفوتوا تحسبوه سيور، هو ما كان لا سيور لا والو، الداخل راهي مخروبه direct. وكاين هذا اللي حداه بالك راه فيه 20 عام، شو الشجر ناضوا فيه الشجر. حنا ما فهمنا والو، هذه الدولة تعطيهم بروجيات والدراهم مانيش عارف كي راهم يديروا لهم. هذه البيوت راهم سامحين فيها direct، الضواو ما كاش، éclairage. هنا كنت تشوف اللي ماشي لا بقعة تاع الظل، يا راه فايت الظل هنايا. حنا بين نحوسوا على مسؤول ينوض من الكرسي، ينوض يخدم على روحه، الا ما عيناش يخدم يحبس، يدير استقالة. وكاين رجال وكاين البلاد، في هذه البلاد كاين رجال و des gens اللي يخدموا البلاد هذه. كيفاه الدولة راهي توفر لكم دراهم وتوفر لكم كل الامكانيات وانتم ما تخدموش؟ اش هذا المنكر هذا؟ على هذا المنكر هذا هنا كون تجي في الليل تخاف، انت راجل تخاف هنا في الليل كون تجي. الدودانات هنا لا لو قدرت شحال من خطره صرا les accidents هنايا، قد غير كريم اللي ما صراتش هنايا في الدودانات هادو. داير لك جوج دودانات، جوج حبات ماشي عارف كاع كي دايرين، الناس دايرين دودانات كي دايرين، ومترو عند ال maire تشكيله وكلشي ما على باليش، واه ما على بالي. Éclairage حنبوك شو éclairage كيفاه داير. الناس كاين في بلدان الشرق غير دوار صغير تلقى فيه l'éclairage، تلقى فيه ال tapis، تلقى فيه كل شيء. حنا هنايا نهار اللي جاو رحلوهم شعلوا لهم الضوء باش كي جا شاف دايرة ولا جا الوالي يشوف normal، وغير راح طفاو الضوء وراحوا.